أم تيجي تقول لي إن الطفل بيكح بالليل، أول حاجة بتيجي في بالي أسألها عليها هل في إفرازات ورشح من مناخيره ولا مفيش؟ وهل الكحة ناشفة أم جافة؟ لأن لو في إفرازات ورشح فده نوع مختلف تماما عن الناشفة، لو في إفرازات ورشح فالطفل ده غالبا ممكن يكون له علاقة بنزل برد فبينزل إفرازات على مستقبلات الكحة فيؤدي إلى كحة، ده علاجه بسيط، بناخد دواء للرشح وتنظيف للأنف بصورة مستمرة قبل النوم ويشرب سوائل كتير وإن شاء الله في خلال أسبوع بيتحسن. لكن لو الكحة ناشفة متكررة 3 مرات في الأسبوع ده ممكن يكون الطفل عنده حساسية صدر اللي هي الربو، وساعتها بيحتاج بخاخ كورتيزون يمشي عليها فترات طويلة.